السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أخواتي في قناتكم أذواق مع أسماء. كنتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد البسطيله ديال الدجاج على حقها وطريقها، وكتوجد بطريقه مبسطه مع تطبيق نصائح حلوانيه محترفه. وإلا كانت اول مره كتزوروا القناه كنقول لكم مرحبا بكم، وما تنساوش الاشتراك مع تفعيل الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. وكذلك إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك. وعلى بركة الله، بالنسبة للمقادير كنحتاجو واحد الدجاجة من حجم 2 كيلو ونصف. كنقيوها مزيان بطبيعة الحال من بعد ما كنغسلوها وكنرقدوها في الحامض والملحة. كنحيدو ليها الجلدة ديالها كاملة، ومن بعد كنضيفوا لها 2 كيلو ديال البصلة. من الافضل تكون البصلة البيضاء، وكنضيفوا لها واحد المعلقه صغيره ديال السمن البلدي، وكنضيفوا نصف كاس زيت نباتيه. وكيف ما كتلاحظوا انا هنا غادي نضيف جميع المقادير في دقه واحده. هنايا ضفت معلقه كبيره ديال المعدنوس، غادي نضيفوا معلقه كبيره ديال القزبر كيعطي واحد الطيبه زوينه في الدجاج، معلقه صغيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره معمراش ديال الابزار او الفلفل الاسود، راس معلقه صغيره ديال القرفه مطحونه، معلقه صغيره ديال الخرقوم، وكنضيفوا هاد الدويمه ديال الزعفران الحر اللي حتى هي كتعطي واحد النسمه زوينه للدجاج. كنحكو واحد 3 ضريسات ديال الثومه، وضفت الملح، وهنا الملح كيبقى على حسب الذوق. صافي كنخلطوا هاد العناصر مزيان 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 حتى كتجانس. ومن بعد كنحطوا الطاوه ديالنا على نار مهيله، وكنخليو البصيله كتطلق ديك المياه ديالها. وكيف ما كتلاحظوا كنبقاو نقلبوا الدجاج ديالنا باش كيتقلى من جميع الجوانب. وهنا من بعد ما البصيله طلقات المياه ديالها، دابا غادي نضيف واحد 2 كيسان تقريبا ديال العنبه ديال الماء، وغادي نغطيه على الطاوه ديالنا وغنخليه كيطيب على خاطرو حتى كيشرب ديك المياه، وكنطفيو عليه. بعد ما شربت المريقه غادي نحيدو الدجاج ونخليو غير البصله. هذا هو الدجاج ديالنا من بعد ما حيدته من المريقه. دابا غادي نحاول نحيد له داك العظام كاملين اللي فيه، نخلي غير اللحيمه. وهذه هي المريقه ديالنا من بعد ما حيدنا منها الدجاج. ودابا رديت الطاوه على نار مهيله، وغادي نبقى نحرك بهذه الطريقه هذه حتى كتنشف من داك المريقه، كتبقى غير البصله بوحديتها واقفه. وهنا من بعد ما شربت لنا المريقه غير شي شويه، دابا غادي نضيف لها معلقه كبيره ديال السكر سنيده، وغادي نضيف لها نص معلقه كبيره ديال القرفه مطحونه، وغادي نبقى نحرك مزيان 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 حتى ما كتبقى لنا حتى نقطه ديال الماء.
ومن الافضل الطاوه تكون ما كتلصقش وما توقفوش على التحريك. وهنا من بعد ما طابت الدغميره زيت معلقه كبيره ديال من الدغميره من بعد ما تعسلات وضفتها على الدجاج. وهذا سر من الاسرار ديال الطباخات اللي كيصايبوا البسطيله. يعني قالتها لي واحد السيده حلوانيه كنقول لها شكرا من هذا المنبر. يعني كتعطي لذه للدجاج يعني ما كيجيش ناشف. وهذه هي الدغميره كيف ما كتلاحظوا باش كنبقاو نحركوها ما كيبقاش نهائيا الماء كتبقى واقفه ومعسله. ودابا غادي نضيف البيض يعني كنحتاج 8 ديال البيضات. وهنا كيف ما كتلاحظوا غادي نضيف غير 4 ديال البيضات وغادي نحركهم مزيان حتى يتخلطوا مع الضميره. وغادي نعاود نضيف عاوتاني 4 البيضات الاخرين وغادي نبقى مستمره حتى كطيب لنا ديك العقده مزيان وكتنشف. وهانتوما غادي تلاحظوا معايا الشكل ديالها كيف غادي تولي. ارحمي يا رح العقل ترحمي من جبت طال سخامي كيف نبقى حير وانتي مسلية رفيقة الغزل فاطمة ارحمي يا رح العقل ترحمي. وكيف ما كتلاحظوا هذا هو القوام المطلوب. يعني فاش كنكونوا كنحركوها ما تيبقاش نهائيا الماء. وهنا من بعد ما طابت العقده ديالنا درتها في واحد الصفايه وغنخليها كتستقطر على الاقل واحد الساعه او اكثر باش كتنشف مزيان. على بركه الله هنا غادي نبدا المونطي في البسطيله ديالي. اول حاجه غادي ناخذ واحد الوريقه من الورقه ديال البسطيله. غادي نديرها في واحد اللاطه اللي مدهونه بالزبده والزيت وغادي ندخلها للفران حتى كتحمر مزيان يعني كتولي مقروشه. وعاد كنخرجوها حيت غادي نحتاجوها في الطبقه اللي ما بين العقده واللوز. وهنا خديت نص كيلو ديال اللوز تقريبا نص كيلو زيد عليه شي شويه اللي قليته وخليته حتى برد وطحنته هرمشته يعني ما طحنتوش مزيان غير هرمشته. وزدت عليه 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي ونص معلقه كبيره ديال القرفه. وغادي نخلط هادشي مزيان ونخليه على جنب. من بعد ما فرتته مزيان يعني زدت قطعته مزيان غادي نزيد عليه نص معلقه كبيره ديال القرفه وغنزيد عليه معلقه كبيره ديال السكر البودره او السكر كلاصي. وغادي نحاولوا نخلطوه جيدا حتى كتدخل فيه داك القرفه والسكر. وعلى بركه الله دابا غادي نبداو نصاوبوا البسطيله ديالنا. خديت واحد الصينيه متوسطه الحجم غادي ندهنها مزيان بالزبده والزيت. وهنا تقريبا غادي نحتاجو نص كيلو ديال الورقه حيت انا كنت شريت كيلو الا ربع ديال الورقه ولكن تقريبا استعملت غير نص كيلو كافيه باش اننا نصاوبوا بسطيله كبيره ديال الدجاج. على بركه الله كنوضعوا الورقه الاولى على هذا الشكل. ودائما الوجه الحرش هو اللي يكون من الداخل والوجه الرطب تيكون من على برا. كما كتلاحظوا كنوضعوها على هذه الطريقه هذه. وكاينين الناس تبارك الله اللي كيعرفوا
يعني هادشي هذا كيخص المبتدئات. والحسود فضلا وانا معاك تحت خيام الليل المخيمة ارحمي يا راحت العقل ترحم ودائما ندهنوا بالزبده، يعني الطبقه اللي حطيناها كندهنوها مزيان بالزبده والزيت باش كتجينا مقرمشه. وغادي نبقاو مستمرين على هاد الطريقه. ودائما الورقه نحاولوا اننا نشريوها في الوقيته اللي غادي نصاوبوا فيها البسطيله باش كتبقى لنا طريه وكتجينا سهله فاننا نشكلوها كيف ما بغينا. صافي من بعد ما كنوضعوا دوك 4 الوريقات مع جناب كنوضعوا ورقه الوسط باش كتهز لنا العماره مزيان. اول طبقه كنوضعوا الدجاج هو الاول، كنحاولوا نوزعوه مزيان مع الجوانب باش ما يبقاوناش خاويين. وفي الطبقه الثانيه كنديروا العقده ديالنا بعد ما كتكون نشفات مزيان ما كتبقى فيها حتى نقطه ديال الماء باش كتجينا العماره ناشفه وفي نفس الوقت لذيذه. وهنا كيف ما كتلاحظوا جبت الورقه اللي كنت حمرتها في الفران، يعني طابت مزيان ولات مقروشه، كنوضعوها فوق الطبقه ديال العقده كيف ما كتلاحظوا. وغادي نبدا نوضع فوق منها اللوز ديالنا. صافي من بعد ما وضعت اللوز دابا غادي نبدا نغطيها، ودائما نبقاو نرشوا الزيت والزبده. انا ما كيعجبنيش ندير فيها البيض حيت كيخلي ديك الزفوريه ديالو، من الافضل كنديروا غير الزبده والزيت وكندهنوها مزيان حتى كنكملوا الدوره ديال البسطيله كامله. نحاولوا نزيروها. وكنغطيوها مع الجوانب دائما مع الدهن المستمر كيف ما كتلاحظوا بحال كنلمضوها. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من جفاك طال سقامي كيف نبقى حيار وانت مسليه روفيها الغزال فاطمه. وهنا كيف ما كتلاحظوا ما بقات لي الورقه بزاف، فضلت انني نزيد الورقه من الفوق. ارحمي يا رحت العقل ترحمي من جبت طال سقامي
وهنا كيف ما كتلاحظوا كنكملوا البسطيله ديالنا، كنحاولوا اننا نضغطوا عليها غير بشويه من الفوق وندهنوها مزيان بالزبده والزيت وندخلوها الفران، نشعلوا عليها من التحت حتى كنحسوا بها طابت وتقروشات من التحت، عاد كنعاودوا نشعلوا عليها من الفوق حتى كتحمر، وكنخرجوها وكنقدموها بالصحه والراحه. وهذا هو الشكل النهائي ديال البسطيله ديالنا، كنتمنى تعجبكم وتروقكم، وما تنساوش الاشتراك مع تفعيل الجرس، وما تنساوش لايك، والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.